السلام عليكم، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. مرحبا بكم مرة اخرى بقناه ميزة ولا الطيب. اخوكم وسيط تجاري عبد العزيز، شعار ديما جديد. لاله شريفه سيدي مولاي، انت ديما كتدارك وانا كنتسرى بلاصتك. اذا البرطمه ديالنا فيها تقريبا 70 متر كما كتلاحظوا. الطابق الاول فيها صالون وسي جوج بيوتا وطواليت وحمام وكوزينه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش بالاشتراكات. اذا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام ديالنا، هذا هو الصالون. الصالون هو هذا، مشمشه نهار كامل، قريبه لمحطه الطاكسيات، قريبه من المدرسة الابتدائيه. هذا ال séjour، الطبقة الاولى، اربعة ديال السكان فقط. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام ديالنا، هذا صالون وهذا ال séjour. كنجيو هنا كنلقاو البيت الاول. البيت الاول كما كتلاحظوا مشمش وفيه بلاكار كبيره، ريتما نقيه. l'avantage ديال الطابق الاول، اربعة السكان، المساحة ديالها 70 متر، مجهزة بالماء والضوء، كتواجد منطقة اولاد الطيب مدينة فاس. هذا الشرجم على ال cour كما كتلاحظوا. ها انتم اخوتي، cour كبيرة ومشمشه. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا les commentaires زوين كي بحالكم. هذا البيت الاول، فيها صالون و séjour، جوج بيوتا والطواليت وحمام وكوزينه. نمشي نشوفوا دابا ان شاء الله ما تبقى من البريطمه. هذا خالد الباب ديالنا كما كتلاحظوا. كنجيو اخوتي العزاز هنا كنلقاو البيت الثاني. البيت الثاني الشرجم ديالو على الفرصاده. كاين اللي يديروا بيت الوليدات، كاين اللي يديروا بيت الماكله، كل واحد شنو يستعملوا. الله يسهل على الجامع، الله يغني الجامع. حيت هذا مولاها دايرة بيت الوليدات، وهنا كاين تما سده بلاكار كيجمع فيها المسائل ديالو. هذا البيت الثاني. كنجيو هنا كنلقاو حمام، حمام وحديتها والطواليت وحديتها، بريطمان فينيا مزيان. الطابق الاول، الموضوع ديالها راكبين، قريبه للمحطه الطاكسيات، قريبه للشارع الرئيسية، قريبه للمدرسة الابتدائية. كنجيو اخوتي العزاز هنا كنلقاو الكوزينة. الكوزينة هي هذه، فيها هاد البلاكار راكبه مشمشه نهار كامل كما كتلاحظوا، كطلع على الطبيعة. بريطما المساحة ديالها حوالي 70 متر. هذه هي الكوزينة ديالنا خوتي المشاهدين الكرام ديالنا. واي واحد عنده اي عقار ما نساش يتصل بنا، نتكلفوا بالبيع ديالو. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. اذا خوتي هذه الكوزينة كما كتلاحظوا، بريطما ديال المسكين ديال الدرويش. هنا كاينه بلاكار كبيرة. اذا هاد البريطما خوتي، وهنا اعزكم كاين طويط بلديه. اذا خوتي هاد البريطما كما قلت لكم، الحمام بوحديته وطويط بلديه وحديتها. البريطما الطابق الاول، المساحة ديالها 70 متر. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا و les commentaires زوينين. الثمن ديالها 19 مليون ونص، 19 مليون ونص. دمتم في حفظ الله ورعايته، نلتقي بكم عما قريب. السلام عليكم.